ديما كنصاحب، ديما كنقلب على شي دري من 10 سنين، 11 عام. ودرت une tentative de suicide à l'âge de 12 ans. باقي تا هما عندي les rapports ديالهم وكل شيء، hospitalisée عليها وهذا. خديتي؟ كانت une vraie tension. اش درتي؟ خديت الدواء، خديت، ما كنتش عارفه بزاف، كانت عندي 12 عام. كان داك الساعة ما عرفت واش تعقلي، كان واحد اللاعب قالوا بلي راه شرب Doliprane ومات، ومشيت خديت واحد Doliprane هذا وشربتهم كاملين وجاتني intoxication في ال foie وفي الكلاوي، صافي المهم. شوفي، بغيت نقول لك واحد القضيه. دابا انت خدامه كديري les passages، باقيين كتاخذوا 200 في ال passage ولا زادوكم؟ على حسب الصراحه، واش غادي زعما ما نكذبش عليك، على حسب واش كيضحكوا عليك ولا ما كيضحكوش عليك. بعدا الغرامة وداك الشيء، فهمتي، كيطراو بلانات بحال هكا، بحال واحد مثلا كيجي كيهز لك الغرامة من صدرك، ولا شي حد هكا دار لك tirage راش، كيجي كيبدا يجمع، فهمتي، كيعطيك منها واحد 500 درهم، كيقول لك هادشي اللي جاتك. المهم ما علينا. شنو بغيت نعاود لك؟ بغيت نعاود لك على داك الولد اللي تلاقيت معاه à l'âge de 16. قديم، 16. هذا هو. انا نجيك حيت راه بقيت معاه 6 سنين. هو شحال عنده من عام؟ شحال فايتك؟ فايتني بعامين. هادشي ديال الدراري الصغار. داكشي ديال الدراري الصغار، ولكن الامور ولات، فهمتي، الامور تطورات بزاف. المهم دابا صيفط لك كاع les preuves en privé. دابا داكشي. شنو الامور فين تطورات؟ بديتي كتنعسي معاه، عايشه معاه، اشنو؟ الامور تطورات. المهم شديت الباك، مشيت سكنت في واحد المدينه، مشى حتى هو جا سكن معايا، جا سكن زعما معايا في نفس المدينه، ماشي سكننا بجوج، هو ساكن مع الدراري وانا ساكنة بوحدي en attendant ندخل شي بنت. صافي، جا، المهم جا واحد النهار هكا دق عليا، السلام السلام، جايب بالز وداك الشيء، راه غادي نديرو انا وياك، غادي نبقاو ساكنين، نهار نجلسو في دارك غنبقاو في دارك، نهار غنمشيو عند الدراري غنمشيو عند الدراري، نجلسو في دارو زعما. المهم صافي بقينا هكاك. في الاخر صافي نعسنا bien sûr. المهم نعسنا بواحد الطريقة خايبه، زعما ما نكذبش عليك، انا juste انني انت اصلا déjà عندك des traumatismes من les relations باديه ب des viols، اش باغا تنعسي؟ شنو يسحب لك، غيعجبك الحال؟ داكشي ما كانش كاع كيفاش تخيلت، وتا هو ما كان، تا هو كان مريض، حيت الطريقة باش كان كينعس معايا ماشي كاع طريقه عادية، زعما ماشي كاع. كان باغي اللور؟ ماشي غير اللور، كان باغي اللور، كان كيبغي يخشي يديه، كان كيبغي يخشي رجليه، كان كيبغي يخشي فيا les objets، كان فهمتي كيبغي يخنقني وحنا زعما في هذا. après المهم باش ما نقصش الاحداث، المهم قلت لك صافي جا جلس معايا وداك الشيء، جلسنا بقينا كنمشيو من هنا من هنا من هنا. صافي واحد الوقيته قال لي غادي تمشي وغادي تكري بوحدك ستوديو، وانا غادي نخرج من عند الدراري وغادي نكريو انا وياك. صافي مشيت كريت ستوديو، داكشي اللي درت. موراها كانت اختو جايه، اختو مزوجه واحد من القارة الاسيويه. المهم وكانت هي اللي مربياه. دابا هو بحال ديال l'âge، عنده خوتو كبار بزاف، هو بحال قلتي هو هذاك اللي ولدات امو على كدا و40. المهم صافي قلت لك جات، المهم سمحات في راجلها وجابت ولادها وجات وجلست معايا. وليت انا كنعس، هي كتنعس في الناموسيه هي ولادها، وانا كنعس في الارض انا وياه. صافي جات جلسات، هي جلسات معايا، خيمات عندي. شحال؟ انا مني ال ménage. شحال د الوقت جلسات معاك؟ جلست معايا شهرين. شهرين مني انا ال ménage، ولادها هي كتخرج، انا خصني نبقى معاهم، خصني نقابلهم. هو ما كيخلينيش بعدا نمشي للمدرسه، بعدا الماستر ديالي راه شديته غير بالكشيفه. المهم ما كانش كيخليني نمشي وداك الشيء. كان داك الساعة باقا شوية القراية à distance. المهم كنت كنحاول انني ناخذ les cours وهذا وهذا باش انني ن valider. المهم انا خديت الماستر في واحد زعما في une grande école، ماشي زعما ماشي la fac. المهم قولي لي بعدا واش وصلت الجوج وهذا، حيت ما نقدرش نقلب التليفون. لا، باقي. دابا انا عندي 8 القسمين، 9، 10، 11، 12، 1، جوج القسمين. صافي، باقي الحال. المهم قلت لك زعما هذا. المهم جات جلست معايا، قلت لك انا كنربي لها ولادها، مخلياهم معايا وهذا. من بعد بدلنا الدار، مشينا كريت واحد الدار ودخلت معايا واحد البنت باش زعما تبان باللي قدام دارنا راني كاريه مع بنت، ولكن en vrai راه انا والبنت وهو حتى هو كاري معانا. صافي، بقينا على ديك الحالة بحال هكاك. المهم في ديك الدار اختو صافي دوزات ديك الشهرين، مشات في حالها. بقينا جالسين في ديك الدار، ديك البنت كتجيب الدراري وهو كيجيب الدراري، كيديروا عندي الجلسة وناسه. صافي، كيجلسوا، الشراب، اي حاجة بغيتيها وهذا. المهم داكشي كامل انا ممنوع عليا نجلس معاهم. فاش كيجيو هما انا خصني نسد عليا في البيت، ولا بغيت نخرج للطواليت ولا شي حاجة خصني نلبس جلابه، ولا خرجت ما لابساش هذا الشيء كينوض معايا الصداع. المهم صافي، المهم واحد النهار كانوا بغاو يضربوه، قال لك LSD. المهم بغاو يضربوا LSD، وديك البنت اتفقوا، ديك ال coloc ديالي، مشاو جابوا الدراري، جابوا البنات، جابوا داكشي كامل، جلسوا في الصالون. كنا كارين واحد الدار مفرشه، جلسوا في الصالون، بقاو المهم كيديروا داكشي. كنسمعوا انا كيضحك مع البنات وداكشي وهذا. انا ما زعما ما فكرتش زعما في LSD بزاف، ولكن كنسمعوه هي كيضحك مع البنات.